اطلع اطلع. تعال تعال تعال. مو يم الباب، مو يم. تعال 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 تعال، الله يساعدك. حجي، وين الفلوس؟ حجي، ما اصبر لك، انت عليك دين هواي، وين الفلوس؟ حجي حجي، الله بالخير، باوع حجي، اريد فلوس هسه. حجي، اذا ما اعطيت فلوس شوف شي ما عجبك، يلا. يلا طب يلا. ها ابوي، الله يساعدك، منو هذول السود الباب؟ لا لا بابا، هذول زباين زباين. زباين؟ بابا، انا جاي ادرس والحمد لله، شكرا الله موفقني. ان شاء الله ان شاء الله، ما عليك والله، تكلني مصاريف اكيد يعني، بس انجح ما عليك. ان شاء الله، انا درجات عالية والكلية اللي اريدها اروح ان شاء الله. ان شاء الله بابا، ان شاء الله. شايل المصاريف مالتي كلها يمك؟ ان شاء الله بابا، ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، انا ما بقى شيء اخلص امتحانات، اجيب نتيجة ناجح ان شاء الله. ان شاء الله، كلين فلوسك ان شاء الله ان شاء الله. يا الله. يما يما، ادعي علي صاحبي شو راح اجاوب، يمكن ان شاء الله ناجح. يا رب. ها حسين، يما ناجح، درجات شلونها؟ يا رحم الله والديك علي، شكرا شكرا، رحم الله والديك، ناجح يما، راح اقول لابوي. يما، روح اشرب اكو. يلا، الفلوس. الفلوس، هاك هاك هاك، باقية باقية باقية، وينك؟ وين احكي؟ طقه طقه. وقف وقف. عبيدي، ايش فيها؟ اشرب اشرب بين، اشرب. اشرب والله. سويت لعبيدي. بابا، ناجح انا. بابا، ايش فيك؟ بابا، ايش فيك ايش فيك؟ ابو جاسم، ابو جاسم، عمي ابوي ما يشفي، تعال عمي، ما يشفي والله ما يشفي. ابو حسين، ابويا ابو حسين، انطاك عمر ابو حسين، الى رحمه الله. بقيت حياتك حسونه، انطاك عمرك. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يساعدك، بقيت حياتك. شلون، زين؟ الحمد لله، استريح استريح. الله يوديك، الله يوديك. يا الله. حجي، الله يساعدك، بقي بحياتك ان شاء الله خاتمة الاحزان. حجي، بعد احنا جيناكم على مود البيت، والحج مطلوب فلوس، واملاكه كلهن حجزوهن، وراح يجون اليوم ياخذون الغراض. زين يا عمي، ابوي ما كان مطلوب. لا، ابوك مطلوب عمي، ابوك مطلوب فلوس هواي. يمتى ما اقول له ما يقول، يعني انا مطلوب لا، شيء يا يعني أخي. هو يطلب الان. لا ياخذ زين، وصولات. اكو وصولات، كل شيء موجودات ومسجلات، ياخذ فلوس ويشتري لنا حال وطلب عليهن. زين بعد يعني ما راح يبقى لنا شيء. ما يبقى لكم شيء، بس البيت، الاثاث كله راح يشيلونه، ما قاعد البيت هيجي فارغ. يما. الله يساعدك يما. الله يساعدك يا ابني حسين، حسين يا ابني، ما عندنا شيء ناكله، والثلاجة فارغة، وين قاعدين على القاع، الغراض كلهم خذوهن، بقى عندنا بس هاي الفليسات، بس هاي الخمسة، سووا بينا بيا يا ابني. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، هسه راح اسوي قرش. الله أكبر الله. يا الله، هذا شلون وصل هنا؟ تو شفته يم الجامع. اروح اشوف انا. عمو، ايش بيك انت؟ عمو، ليش جاي تبكي؟ قوم بابا قوم. ليش جاي تبكي؟ ما تحكي. وين بيتكم؟ ابوك وين؟ يلا امشي خليني اوصلك البيت. راضيتي؟ أنا هاي عائلتي. هذول عائلتك؟ هذول عائلتي، وهاي أمي الله يحفظها مريضة، وإخواني ما حد يعينهم بس أنا، وأنا أشتغل جاي كد عليهم وعلى أبوي الله يرحمه توفي عافنا وراه. زين شلون عايشين بهاي الخرابة، هاي البيت تعبان؟ والله ما عندنا مكان بس هذا المكان، وإحنا نقول بس الله عندنا. ان شاء الله الله يعينكم وانا بخدمتكم. هذول الاغراض هاي نسوانا راح اعطيكم، يعني انتم ما عوز من عندنا بي، وانا بخدمتكم. اي شيء تحتاجونه تعالوا. إن شاء الله. يلا، في أمان. الله يشافي امك ان شاء الله. لا تتركني بوحدي، لا لا. بابا بابا، هذا الشخص اللي ساعدنا وطلعنا. اي بابا، هذول الناس اللي يساعدون الايتام والفقراء مثلكم والناس المحتاجين، الله يوفقهم ان شاء الله ويفتح لهم ابواب الجنه ان شاء الله. يما يما، هذا يمكن الجامعه جاي يدقون علي. رد ان شاء الله. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. اخي طالب حسين. اي انا طالب حسين. الف مبروك، اختارت لك الكليه من ضمن الطلاب الى سفره دراسيه خارج البلد مع توفير كافه المستلزمات من سكن وراتب شهري اضافه الى سكن للعوائل. يما هذا يعني اختاروني الطالب اللي هذا راح اسافر. اي حبيبي، اختاروك من ضمن الطلاب سفره خارج البلد. أبوي الله يرحمه توفي عافنا وراه. هاي نسوانا راح اعطيكم، يعني انتم ما عوز من عندنا بي، وانا بخدمتكم. بابا بابا، هذا الشخص اللي ساعدنا وطلعنا. اي بابا، هذول الناس اللي يساعدون الايتام والفقراء مثلكم والناس المحتاجين، الله يوفقهم ان شاء الله ويفتح لهم ابواب الجنه ان شاء الله. okay حبيبي. اغير هناك بيت ايتام؟ اي نعم نعم، انا متاكد قبل يومين طبيت لهم. ما اصلا منطقه مهجوره هاي.